والآن ألتمس في حضرة المنصف الكريم فضيلة الشيخ عثمان عبد النصر عثمان مصطفى، فإنه محاضر بكلية اللغات والترجمة بجامعة الأزهر الشريف والحالي بجامعة الكلية الحكومية بلاهور، فليتفضل على المنصة وليقوموا بنطق بعض من الكلمات لدقيقتين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، خير وأفصح من نطق بالضاد، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، يشرفني أن أكون بينكم في هذه المسابقة وهذا الحفل الكريم بين لجنة التحكيم، وفي الحقيقة أنا أشعر بالحرج وأنا بين من هم في مقام أساتذتي، فأرجو أن يسامحوني وأن تسامحوني على هذا. إن الخطابة فن لا يتقنه الكثيرون. إن من يتقن فن الخطابة يملك زمام وقلوب الناس. فعلى مدار تاريخنا الإسلامي وغير الإسلامي نجد أن أكثر الناس أثرا في نفوس الجماهير أولئك الذين كانوا يملكون مهارة الخطابة. وخير مثال على هذا نبينا الكريم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. وفي تاريخنا الحديث وتاريخ باكستان الحديث نجد نماذج مشرفة أثرت بأفكارها في نفوس الجماهير، لولا أنها تملك مهارة الخطابة لما كانت لها هذه الشهرة، ولما أثرت في نفوس الجماهير، ولما غيرت مصائر هذه الأمة. يعني باختصار لدينا مثالين في الأمة الباكستانية، هما العلامة محمد إقبال رحمة الله عليه والقائد العظيم محمد علي جناح. هذين الشخصيتين الكبيرتين إلى جانب أفكارهما وفلسفتهما ومهاراتهما الأخرى كان يملكان زمام الخطابة، ولذلك تأثرت بهم الجماهير وغيروا مصائر هذه الأمة إلى الأفضل. وأقول للطلاب الكرام، هذه المسابقة ليس الهدف منها تحديد من يفوز ومن يخسر، ليس هنا خاسر، فكلكم فائزون، وكلكم ما شاء الله أبدعتم وأحسنتم وأجدتم. وأقول للقائمين على هذا الحفل الكريم وعلى هذه المبادرة الطيبة، جزاكم الله خيرا، وإن شاء الله تستمرون في مثل تلك المبادرات الطيبة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.